السلام عليكم متابعينا الاعزاء واهلا بكم بهذا الفيديو. قبل شوي انتهى المؤتمر الخاص بشركه ابل واللي عن تبيع عن مجموعه من المنتجات الخاصه بها واللي من ضمنها الايفون اس اي الجيل الثالث، وراح نتكلم شويه بهذا الفيديو عن هذا الجهاز، فخليكم وياي. اهلا بكم مره ثانيه. قبل ما نبدا التفاصيل نحكي عن هذا الجهاز، اتكلم عن شغله صغيره تخص هذا المؤتمر. شركه ابل مثل ما نعرف الفتره الاخيره ماكو عندها مؤتمرات حضوريه، والمؤتمرات كلها كانت تكون بشكل اونلاين يعني على الانترنت، ولكن الشيء اللي لاحظته بصراحه هو انه الانتاج اللي يكون بهاي المؤتمرات شيء خرافي حرفيا. انا بالنسبه للمؤتمر هذا كله ما شفته بصراحه، ولكن شفت بعض اللقطات، شفت بانه بي انتاج شيء خيالي حرفيا. يعني الانتاج اللي قاعد يصير بمؤتمرات ابل بصراحه انتاج متعوب عليه جدا، ويخليك فعلا متحفز بانه تكمل هذا المؤتمر للنهايه. هاي واحد من الاشياء اللي حبيت اتكلم عنه بخصوص مؤتمر ابل. نجي الان لتفاصيل ايفون اس اي الجيل الثالث. ما راح اطول بكلامي عن هذا الجهاز لان بصراحه ما ادري ايش اقول عنه، هل هو مخيب للامال؟ هل هو فعلا يسوى التوقعات اللي صارت عنه؟ ما اعرف وين اخليه بالضبط، ولكن بكل اختصار والزبده هذا الايفون هو عباره عن ايفون 8 ولكن مع كم شغله حديثه صارت به. نتكلم عن هاي الشغلات. اول شغله هو اضافه ال 5G، وطبعا بالتاكيد هالشيء راح يكون طبيعي جدا كون المعالج المستخدم بهذا الجهاز هو الاي 15 بايونيك، وهذا اكيد معالج داعم لشبكات اتصال 5G، لذلك بكل تاكيد هالشيء راح يكون متوفر مع هذا الجهاز. وطبعا بالتاكيد بالعراق هذا الشيء ابدا واطلاقا ما يعتبر ميزه لهذا الهاتف. بالعراق عندنا سواء كان 5G او بدون 5G فما راح يكون عندنا اي فرق نهائيا، واعتقد انه هو كذلك الحال بالنسبه لاغلب الدول العربيه. اما بالنسبه للشغله الثانيه فهي الفيس اي دي. نعم هذا الايفون هو مشابه للايفون 8 ولكن مع الفيس اي دي. الفيس اي دي راح يكون متوفر مع هذا الجهاز، وهي نعم بصراحه تعتبر من الميزات الحلوه ان توفر مع هذا الجهاز. وبهذا الهاتف الايفون اس الجيل الثالث راح يكون عندك طريقتين لفتح الجهاز. الطريقه الاولى وهي طريقه الفيس اي دي، والطريقه الثانيه عن طريق البصمه اللي هي موجوده بالاسفل. وعلى طار البصمه فنتكلم عن الحواف الخرافيه الموجوده بهذا الجهاز. نتكلم عن نسبه استحواذ 65% فقط من الواجهه الاماميه للجهاز. تخيل 65% ب 2022، يعني كميه الحواف الموجوده به بصراحه شيء كارثي، ابدا ما راح يكون مطاع. وعلى طاري الحواف فحجم الشاشه ظل هو نفسه ما تغير، 4.7 انش. تخيل 4.7 انش فقط. ونوعيه الشاشه هي اي بي اس ال سي دي، او بمثل ما تسميه الشركه نفسها الليكويد ريتنا ديسبلاي. وطبعا بالنسبه للكاميرا فعندنا كاميرا وحيده فقط بالخلف تجي بدقه ال 12 ميجا بكسل، تدعس بها اف 1.8. حتى عن تصوير فيديو بدقه ال 4K مع 60 فريم، يعني حتى عدسه الوايد انجل ما راح تكون موجوده مع هذا الجهاز. وبالنسبه للبطاريه فبالتاكيد الحجم غير معلن كالعاده يعني من شركه ابل. ما ادري شيء المميز ان البطاريه تكون غير معلنه، ولكن هي فعلا غير معلنه بهذا الجهاز. اكو شغله مهمه جدا بخصوص هذا الجهاز. انا متاكد انه الان اكو هواة ناس تقول انه هذا الجهاز موجه لفئه معينه من الناس، واللي هي الناس اللي ما عندهم امكانيه يشترون ايفون 13 اللي يصل سعره $800 وفوق، والفئه الثانيه هم الناس اللي يحبون الاجهزه الصغيره. بالنسبه لكل النقطتين فهي وجهه نظر خاصه بهاي الناس اللي ذكروا هاي النقاط، ولكن بالنسبه لي مع شاشه صغيره وبطاريه حجمها صغير وحواف بالواجهه الاماميه حرفيا فظيعه. صح ان المعالج القوي بهذا الجهاز راح يعطي اداء قوي جدا، ولكن شنو الفائده من المعالج القوي اذا كانت شاشه صغيره؟ هو بالعاده المستخدم لما ياخذ معالج قوي حتى يستفاد من عنده بشغله، سواء كان مونتاج فيديوهات او العاب او الى اخره من الاشياء الثقيله. ولكن لما تاخذ جهاز بمعالج قوي وشاشه صغيره فانت ما تحقق الاستفاده الكامله من عنده مثل ما تحقق مع الشاشه الكبيره. وبالتاكيد ارجع اقول مره ثانيه ها وجهه نظر خاصه بي اني، وبالتاكيد ممكن تختلف عني انت. اما بالنسبه لسعر الجهاز فبصراحه السعر ايضا نشوفه غالي. السعر لاقل نسخه يبدا من 64 جيجا بايت راح يكون $429. طبعا هذا السعر الرسمي بمتجر ابل، يعني عندما يتوفر بالعراق احتمال راح يكون يصعد، وهذا احتمال الاكبر اكيد. بالنهايه هذا كان كل ما عندي بالنسبه لهذا الفيديو. اتمنى هذا الفيديو نال اعجابكم، وبالنهايه اكيد اذا عجبكم اشتركوا بالقناه وفعلوا الجرس، وبالتاكيد انا محمد واشوفكم بالفيديو الجاي.